السلام عليكم، كي داير لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكون على خير وبخير، او فيديو جديد او فلوق جديد على قناتي ان شاء الله. اليوم خدتكم غدا للبحر. المهم باش نمشيو للبحر خاصنا 3 السوايع. شدينا الطريق مع 7:15 ديال الصباح. دابا حنا 9 دقائق القسمين وباقي ما وصلناش، باقينا تقريبا شي ساعه ديال الطريق. كنتمنى يا ربي ندوزو نهار زوين ونديكم معايا في اي بلاصه مشيت ليها، نصور لكم ان شاء الله. المهم غدا انا وراجلي وعدوستي وغادا معايا بنت لوستي حتى هي، نمشيو هكا اون فامي باش ندوزو الوقت زوين. واخا هما عندهم واحد السيستم اخر ماشي بحالنا حنا في المغرب، كنمشيو كنضلوا النهار كامل في البحر. لا هما كيقول لك حنا تسطينا نتقاملوا، كيقول لك لا نمشيو نديرو ريستورون كافي بحال هكا الواحد يدوز نهار ونمشيو نجلسو شويه في البحر، حيت البحر عندهم بارد بزاف بزاف بزاف. الماء ديالو بارد ماشي بحال الشكل ديالنا في المغرب، بحال الشكل ديال طنجه ماشي طنجه ديال الصويره يا ربي عندنا في المغرب. المهم خليكم معايا نبارطاجي معكم اي حاجه تسهل ان شاء الله.
Oh là, bah oui, t'es trop Vous avez con. pris vos masques? T'as pris ton masque là? Ouais. Quoi? Non. Si, si, J'espère. Oh putain, Voyez-vous, tout défoncé. ça va être encore un chenille. On rigole pas, on douille. Mais non, mais tu rentres pas, Manu, si t'as pas ton masque. Bon, on voit personne dans les deux.
Avec ton chapeau. Bien comment elle est froide. Non, faut que tu te dispelles. Regarde. Des mouettes, des petites mouettes. Ah, fais gaffe, elle va être froide. Elle va être glacée, je sais pas. Ça va. Parce que tu sais pourquoi elle est glacée? Parce que nous déjà. Ouais. J'ai peur que je touche ça avec de l'eau de sel. Non, tu vas pas te baigner quand même. Ah bah ça va te faire mal. Pourquoi? السلام عليكم، وانا رجعت معكم. الجو زوين بزاف بزاف بزاف، واخا كانوا كيخلعوني كيقولوا لي الماء بارد وهذه، ولكن بالمقارنه مع البحر ديال الصويره، البحر ديال الصويره بارد بزاف، لا علاقه مع هذا ديال هنايا، ولكن الجو زوين. هي ما فهمتش الاغلبيه واش الناس عباد الله كيجيو للبحر باش يتبرونزاو ولا كيقلبوا على البلاصه اللي فيها الظل. جيت معاهم قلقك بغاو يجلسوا شي بلاصه فيها الظل، ما فهمتش انا. المهم ها نتوما شوفوا قال لي وريهم لهيه. عرفتوا واش كيبان لكم ولا لا؟ كتبان لكم واحد اللعيبه بيضاء لهيه؟ لا هنا زوين، البحر ديالهم زوين، البلاج ديالهم زوين، ماشي بحال الشكل ديال البلاج ديال عندنا في كازا، الرمله مختلفه، ولكن الجو زوين. المهم هانتوما خليكم معايا باش نكملوا نهارنا ان شاء الله. T'es pas noyé? Là-bas, on peut se garer derrière. Pardon, bah non. Camembert, bah non, laisse tomber. Butin, non. La bourrine, un peu compris, salade. Un mitzot, c'est quoi la mitzot? Salade, tu peux y aller. Ah mais
Ben non, mais pas de Ah si, il a fait une vidéo. Nous, on a des galettes. Ah, pas droit.
suis nostalgique. Ah bah bah, j'ai l'habitude, moi, de faire ça. Mais...